السلام عليكم واهلا بكم مع درس جديد من دروس الصف الثالث ابتدائي. درسنا النهارده multiplying by 10. درس النهارده من اسهل الدروس اللي ممكن تشوفها في الماث. فعشان نقدر نحل السؤال ده لازم نكون فاهمين الرول اللي نقدر نحل بيها. فاول حاجه عندي لو انا بقول لك 5 times 10 نحل السؤال ده ازاي؟ قال لي الموضوع بكل بساطه اي نمبر يكون في عندك زيرو في المالتيبليكيشن هنشيل الزيرو ده ونطلعه بره ويفضل عندي 5 times 1. 5 times 1 equals to 5 وكده نكون انتهينا من المالتيبليكيشن. طب تعالى نجرب. لو انا بقول عندي 24 هعملها تايمز 10. اتفقنا انا بعمل ايه؟ الرول اللي عندي ان انا بشيل الزيرو بطلعه بره. 24 تايمز 1 equals to 24 لان اي حاجه تايمز 1 بنفسها ايا كان النمبر اللي موجود هنا تايمز 1 equal نفسه. يعني لو انا كان عندي مثلا 123 تايمز 10 equals الرول اللي عندي ان انا بشيل الزيرو واطلعه بره. 123 times 1 equal to 123. يبقى كده دي فكرة المالتيبليكيشن باي 10. في فكرة عندنا تانية في الدرس ده لازم نكون فاهمينها. لما اجي اقول لك عندي 3 tens كلمة tens دي ال10 دي اللي هي فيها كام زيرو؟ فيها زيرو واحد. فمعنى كده انا بكتب ال3 زي ما هي واشيل ال10 واحطها زيرو بره. يعني معنى كده لو انا بقول لك 300 كل اللي احنا هنعمله هنكتب ال3 زي ما هي ونشيل كلمة 100 ونحط مكانها 2 zeros. نفس الكلام لو انا بقول لك 3000 هنكتب ال3 زي ما هي ونشيل كلمة 1000 فيها 3 zeros فبنحط 3 zeros. طيب تعالى نشوف السؤال بفكرة تانية. لو انا بقول لك هنا ال 50 equals how many tens؟ فاحنا عارفين ان ال 10 دي اللي هي فيها زيرو واحد. فلو انا كاتب التنس هنا معناها ان انا بشيل زيرو واكتب النمبر اللي يفضل اللي هو ال 5. فنفس الكلام لو انا بقول لك 500 equals how many tens؟ ما احنا عارفين ان التنس دي اللي هي 1 0 فبنشيل ال 1 0 ونكتب ال 50 زي ما هي. يبقى لو انا بقول لك 230 equals how many tens؟ هتقول انا هشيل ال 10 دي من هنا ويفضل عندي 23. يبقى دي الفكرة. لو انا جايب النمبر جنب منه كلمة 10 بنحط لها زيرو بره. لو كلمة 10 دي موجودة بنشيل زيرو من النمبر. تعال نشوف لو الفكرة دي جات لنا بالنمبر. فممكن يقول لي هنا ان what number times 10 equals 40. طيب النمبر اللي عامل له times 10 يبقى equals 40. طب ما انا عارف ان انا لو كان عندي هنا 10 بشيل الزيرو ده واطلعه بره. معنى كده لو انا بعمل العكس هنشيل زيرو من بره مع زيرو من جوه اللي في ال 10. يبقى what number times 1 equals 4؟ ايه اللي اعمله times 1 يدينا 4؟ ال 4. فنفس الكلام لو انا بقول what is the number if you multiply it by 10 the answer is 130. طب انا عندي هنا 10 فهنشيل الزيرو مع الزيرو اللي بره. فيبقى ايه النمبر اللي اعمله times 1 يبقى equal to 13؟ 13. نفس الكلام لو انا بقول what is the number if you multiply it by 10 the answer is 4000. طب ما احنا عارفين ان انا بشيل 10 اللي جوه مع زيرو من اللي بره. فيبقى عندنا ايه النمبر اللي اعمله تايمز 1 يبقى equals 400؟ يبقى 400. دي الافكار اللي هتجيلنا في درس النهارده واستنونا في الفيديو الجاي هنحل مع بعض مجموعه الاسئله. Question number 1 5 times 10. عشان نحل السؤال ده زي ما اتفقنا انا عندي هنا 10 فعندي فيه زيرو واحد بطلع الزيرو ده بره. ويتبقى عندي هنا 5 times 1 equals 5. نفس الكلام في question number 2 24 times 10. اتفقنا ان انا بشيل الزيرو اللي موجود هنا ونطلعه بره. فيبقى عندي هنا 24 times 1. 24 times 1 equals to 24. يبقى الانسر عندي 240. نفس الكلام question number 3 10 times 10. بس الموضوع المرة دي هنا مختلف. انا عندي 2 zeros فبنشيل الزيرو الاول نطلعه بره ونشيل الزيرو التاني برضه نطلعه بره. يبقى انا عندي 1 times 1 equals 1. يبقى لو انا عندي في التو نمبر زيروز بنشيلها ونطلعها بره. نفس الكلام عندي في question number 4 عندي 15 times 10. كل اللي انا هعمله هشيل الزيرو ونطلعه بره ويتبقى عندي 15 times 1 equals to 15 لان اي نمبر times 1 بنفس النمبر مش بنغير حاجه. ف 15 times 10 equals to 150.
في question number 5 الموضوع مختلف. أنا بيقول لنا what is the number if you multiply it by 10 the answer is 30. طب هنعمل إيه؟ اتفقنا لو أنا عندي 0 جوه وزيرو بره بنشيلهم مع بعض. يتبقى عندي what is the number if you multiply it by 1 the answer is 3. إيه النمبر اللي أعمله times 1 يكون الأنسر 3. فيكون عندي 3 times 1 equal to 3. نفس الكلام في question number 6. عندي هنا what is the number times 10 equals to 120. فبنشيل الزيرو اللي جوه مع زيرو من بره يتبقى عندي ايه النمبر اللي اعمله times 1 بقى equals 12. 12 times 1 equals to 12. Question number 7 what is the number if you multiply it by 10 the answer is 950. بنشيل الزيرو اللي جوه مع زيرو اللي بره يتبقى عندي what is the number if you multiply it by 1 the answer is 95. So it will be 95. Question number 8 10 times كام equal 330. نفس الكلام بنشيل الزيرو اللي جوه مع الزيرو اللي بره الزيرو اللي قبل الايكوال مع الزيرو اللي بعد الايكوال فيبقى عندي 1 times كام equal to 33 يبقى 1 times 33. ودي كانت أول فكرة في درس النهاردة وانتظرونا في الفيديو الجاي مع أسئلة جديدة. في السؤال اللي موجود قدامنا في question number 1 بيقول لي 7 times 10 equals كام equals how many tens. قبل ما نحل السؤال ده تعالى نفهم مع بعض فكرة السؤال. فأنا عارف عندي هنا إن 3 times 10 لازم تكون عارف إن الكلام ده equals 30 وعارف إن 3 times 10 الكلام ده برضو equal 3 tens. دي الفكرة الأساسية عندي من السؤال. فلو أنا بقول لك 5 times 10 هتقول لي إن الكلام ده عبارة عن 5 tens. هو برضو 5 times 10 equals to 50. كل اللي أنا بعمله بزود زيرو للنمبر. لو أنا بعمل multiply by 10 بنزود زيرو. فنفس الكلام لو أنا بقول لك 7 times 10 هتقول لي الكلام ده equal 70 وأنت عارف إن هو برضو equal 7 tens. 12 times 10 بنكتب ال 12 زي ما هي ونزود لها زيرو بقت 120 هي برضو equals 12 tens. يبقى لو أنا عندي هنا 15 tens أنا عارف إن الكلام ده عبارة عن إيه؟ عبارة عن 15 times 10 اللي هي equals 150. طب لو بقول لك 230 تعال نرجع العكس هنشيل الزيرو يعني معناها إن هي 23 times 10. 23 times 10 اللي هي بقت 23 tens. تعال نحل بقى السؤال مع بعض. أنا عندي هنا 7 times 10 ما أنا عارف إن 7 times 10 اللي هي أوتوماتيك اللي هي 7 tens. بعد كده 7 times 10 equal to 70. يبقى احنا فهمنا الفكرة الأساسية اللي بنحل بيها السؤال ده. 5 times 10 أنا عارف إن كلمة 5 times 10 دي معناها 5 tens. طب 5 times 10 equals كام؟ equals 50. بكتب النمبر زي ما هو وازود له زيرو أو باخد الزيرو ده نطلعه بره. في question number 3 بيقول لي 125 times 10. أنا عارف إن 125 times 10 دي اللي هي equal 125 tens. طب هعملها multiplication إزاي؟ هنشيل الزيرو ونطلعه بره ونكتب 125. question number 4 بيقول لي كام times 10 equals to 40. أنا عارف إن كام times 10 equals to 40 اللي هي ال 4 لأن 4 times 10 equals to 40 وال 4 times 10 اللي هي 4 tens. question number 5 بيقول لي 3 times كام equal to 30 equals how many tens. ما أنا عارف إن ال 30 دي اللي هي عبارة عن إيه؟ عبارة عن 3 tens لأن ال 50 عبارة عن 5 tens. 70 اللي هي عبارة عن 7 tens. يبقى أي نمبر جنب منه زيرو بنشيل الزيرو ده ونزود كلمة tens مكانها. فأنا عارف هنا إن 3 tens دي اللي هي عبارة عن 3 times 10. question number 6 بيقول لي هنا عندي what is the number times 10 equals كام؟ equal 275 tens. طب ما أنا عارف إن 275 tens دي اللي هي عبارة عن 275 times 10. طب ما 275 times 10 اللي هي equal بكتب ال 275 زي ما هي ونطلع الزيرو بره فبقت 2750. ودي تاني فكرة في درس النهاردة وانتظرونا مع الفكرة الجاية في درس المالتبلاينج باي 10. نشوف مع بعض فكرة جديدة في درس النهاردة. فأول حاجة بيقول لي 5 times 7 times 10 equals كام times 10 equals كام equals how many tens. عشان نقدر نحل السؤال ده مع بعض تعالى نفهم الفكرة. فأول حاجة لو أنا بقول لك 4 times 3 times 10 equals لازم نكون متفقين في الأول أنا هعمل ملتبلاي للتو نمبرز بعد كده هعملهم تايمز 10. فأنا عندي هنا 4 times 3 equals 12 وبعد كده عندي 12 times 10 اتفقنا أنا بكتب 120 بنطلع الزيرو بره ونقول 12 times 1 equals to 12.
يبقى ده اول جزء عندي. اول جزء ان انا بعمل التو نمبرز الاول وبعد كده بعملهم تايمز 10. الجزء الثاني اللي في الدرس، طب ما احنا كنا قلنا ان 12 تايمز 10 اللي هي ايكوالز كام؟ اللي هي ايكوالز 12 تنز. واللي مش فاهم الجزء ده يرجع للفيديو اللي فات شرحناه بالتفصيل. فتعالى دلوقتي نبدأ نحل السؤال ده مع بعض. فأنا عندي هنا 5 تايمز 7 تايمز 10. اتفقنا إن أول حاجة بعملها اللي هي 5 تايمز 7. ف 5 تايمز 7 أنا عارف إن هي equal 35. بعد كده بقول 35 تايمز 10. ما أنا عارف إن 35 تايمز 10 اللي هي 35 tens. نرجع نحل المالتيبليكيشن. 35 تايمز 10 بنطلع الزيرو بره ويبقى 35 تايمز 1 equals to 35. نرجع نقول تاني مع بعض. لو أنا عندي هنا 4 تايمز 7 تايمز 10 اتفقنا بنحلها ازاي؟ 4 تايمز 7 اللي هي equals 28 تايمز 10. بعد كده أنا عارف إن 28 تايمز 10 دي اللي هي equals 28 tens. طب 28 tens دي اللي هي كنا بنكتب 28 زي ما هي ونزود لها 0. question number 2 عندنا نفس الفكرة. بيقول لي 10 times 2 times 3 equals 10 times كام؟ اتفقنا ان اول حاجة بعملها بعمل ال 2 numbers times الاول. فيبقى 2 times 3 equals to 6. طب انا عارف ان 10 times 6 دي اللي هي معناها 6 tens. طيب يبقى انا عندي 6 times 10 دي اللي هي equals to 60. question number 3 بيقول لي 10 times كام equals 10 times 2 times 4. طب ما انا عندي هنا عشان اقدر احل اتفقنا انا ببتدي عندي 10 times 2 times 4. بنحل دي الاول. 2 times 4 equals to 8. طب ما انا عارف ان 8 times 10 دي اللي هي معناها 8 tens. طب ما هي 8 tens دي اللي هي اتفقنا 80. او كنا نقدر نقول 8 times 10 بنطلع الزيرو بره زي ما هو ونقول له 8 times 1 equals to 8. يبقى انا القاعدة الأساسية تاني اللي احنا ماشيين بيها. لو انا عندي هنا 12 times 10 equals to 120. ونفس الكلام 12 times 10 equals to 12 tens. نحل السؤال ده مع بعض. question number 4 بيقول لي 8 times كام times 10 equals to 48 times 10. عشان نحل السؤال ده مع بعض أنا عندي هنا هقسم الجزء الأولاني 8 times كام equals to 48. طب نرجع مع بعض 8 times كام، نرجع للتايم تيبل لل 8 فهنلاقي عندي إن 8 times 6. يبقى أول جزء عندي هنا إن هي 8 times 6. نبتدي من الجزء الثاني 48 times 10. أنا عارف إن 48 times 10 دي اللي هي معناها 48 tens. طب 48 tens دي اللي هي عبارة عن إيه؟ كنا بنكتب ال 48 زي ما هي ونزود لها 0. بدل كلمة tens كنا بنزود لها 0. أو كنا بناخد الزيرو من هنا ونعمله جنب ال 48. question number 5 الموضوع فيه مختلف. فبيقول لي 2 times كام times 10 equals كام times 10 equals to 120 equals كام tens. فأنا هبدأ من ال 120. أنا عارف إن ال 120 دي equals كام times 10؟ هنشيل الزيرو مع الزيرو يتبقى عندي 12. فيبقى 12 times 10 equals to 120. طب ما أنا عارف إن 12 times 10 دي equals to 12 tens. زي ما اتفقنا إن 4 times 10 equals 40. أو 4 times 10 equals to 4 tens. يبقى 12 times 10 equals to 12 tens. طب نرجع بقى للجزء الأول. 2 times كام equals to 12. أنا عندي ال 10 وال 10 زي بعضهم. يفضل عندي إن 12 و 2 times كام. يبقى 2 عندي times كام equals to 12. هلاقي عندي إن 2 times 6 equals to 12. يبقى نكمل الجزء اللي ناقص. يبقى الفكرة الأساسية للسؤال ده عشان نقدر نحله إن أنا بعمل multiplying للتو numbers الأول وبعد كده بعملهم times 10. أي حاجة times 10 يعني لو كان عندي هنا 4 times 10 معناها إن هي 4 tens. 5 times 10 اللي هي 5 tens. أي حاجة جنب منها كلمة tens بنحط لها 0. في الفكرة اللي موجودة قدامنا بيقول لي 10 times كام equals 10 plus 8. عاوزين نتفق على حاجة قبل ما نحل السؤال ده. اللي احنا نتفق عليه لو أنا بقول لك هنا 10 times كام equals to 40 ما أنا عارف إن أنا هشيل الزيرو مع الزيرو فيبقى 1 times كام equals 4 فهتقول لي 4. معنى كده إن أنا لو بقول لك 10 times كام equals to 30 فأنت هتقول لي equal 3 لأن احنا بنشيل الزيرو مع الزيرو يتبقى 1 times 3 equal to 3. يبقى أنا لو بقول لك 240 equals 10 times كام فبنفس الطريقة بنشيل الزيرو مع الزيرو. 24 equals 1 times كام 1 times 24. يبقى كل اللي أنا بعمله لو أنا بعمل أي حاجة times 10 بنزود لها زيرو. لو أنا عاوز أرجع النمبر ده لأصله بنشيل زيرو من الريزلت الموجود عندي. فيبقى أنا لو بقول لك ال 70 هتبقى equals 10 times فأنت أوتوماتيك هتقول لي إن هي times 7. يبقى دي الفكرة الأساسية اللي إحنا بنحل بيها سؤالنا.
طب تعالى نرجع عندنا للسؤال اللي موجود قدامي. فبيقول لي هنا 10 times كام equals to 10 plus 8. لا أنا عاوز أشيل ال 10 plus 80 دي وأطلع الريزلت لها. ف 10 plus 8 أنا عارف إن هي equals to 90. By adding 0 plus 0 equal to 0 and 1 plus 8 equals to 9. يبقى أنا بيقول لي هنا 10 times كام equals to 90. أنا هشيل الزيرو مع الزيرو ويتبقى عندي هنا 9. بنفس الطريقة هنحل question number 2. 10 times كام equals to 10 plus 110. الأول أنا هطلع الريزلت للنمبر ده، مش هنبص على الجزء اللي في الأول، فيبقى أنا عندي هنا 10 plus 110 equals to 120. ده أول جزء عندي. يبقى أنا عندي هنا السؤال بيقول لي 10 times كام equals to 120. هنشيل الزيرو مع الزيرو يتبقى 1 times كام equals to 12. 1 times 12. تاني نرجع نحل في question number 3 بيقول لي 10 plus 800 equals to 10 times كام. فأنا أول حاجة هطلع الريزلت ده. 10 plus 800 عندي إن هي equals 810. 810 equals 10 times كام؟ هنشيل الزيرو مع الزيرو يتبقى عندي هنا 81. لأن 81 times 1 equals to 81. question number 4 بيقول لي عندي هنا 5 tens plus 3 tens equals how many tens؟ مش أنا عندي 10 و10s و10s، يبقى الفكرة اللي أنا بحل بيها بقول له 5 plus 3 equals كام؟ equals 8. يبقى 5 tens plus 3 tens equals to 8 tens. نفس الكلام لو أنا بقول لك 2 tens plus 3 tens equals، تقول لي equals 5 tens. اللي أنا بعمله بس plus ال 2 وال 3. طيب ممكن نكتبها بصورة تانية، ممكن أقول لك 3 tens plus 4 tens equals كام times 10. طب ما أنا عارف إن كلمة tens دي هياها 10 times number، يبقى أنا عندي هنا 3 tens plus 4 tens equal to 7 tens. طب ما 7 tens دي اللي هي 7 times 10. نقول تاني مع بعض. 3 times 10 plus 5 tens equals how many tens؟ طب ما أنا عارف إن 3 times 10 دي اللي هي equal 3 tens. طب 3 tens plus 5 tens equals كام؟ equals to 8 tens. ودي الفكرة اللي احنا بنحل عليها. تعال نشوف question number 5. بيقول لي 4 tens plus كام tens equals to 7 times 10. طب ما أنا عارف إن 7 times 10 دي اللي هي كلمة tens، هي زي بعضها. فنقول له عندي إن 4 tens plus كام tens equal to 7 tens. 4 plus كام equal to 7. 4 plus 3. في السؤال اللي موجود قدامنا بيقول لنا 3 times 10 plus 6 times 10 equals كام. عشان نحل السؤال ده أنا بحل كل براكت لوحده. فالأول بنقول 3 times 10. أنا عارف إن 3 times 10 equal to 30 plus 6 times 10 equal to 60. بعد كده بنعمل adding 30 plus 60 equals to 90. بنفس الطريقة بنحل question number 2. 2 times 10 equals to 20 plus 4 times 10 equals to 40. 20 plus 40 equals to 60. في question number 3 الموضوع مختلف شوية. فبيقول لي هنا إن 2 times 10 plus 10 times كام equals to 90. السؤال ده لو خدنا بالنا هنلاقي كل النمبرز معمولة times 10. فعشان نحله أنا كل اللي أنا هعمله هحول ال 90 دي ل 9 times 10. فأنا عندي هنا times 10 times 10. فأنا أعتبر إن هي مش موجودة، كل التنس دي كلها مش موجودة. عشان نقدر نحل فبنقول له إن 2 plus كام equals to 9. 2 plus 7 equals to 9. طب تعالى نشوف بقى لو احنا حلينا هيطلع الكلام ده equal to 90 ولا لأ. 2 times 10 equals to 20 plus 10 times 7 equals to 70. لو عملنا 20 plus 70 هتلاقي الانسر equals to 90. question number 4 بيقول لنا 5 times 10 plus كام times 10 equal to 70. أنا عارف إن 70 دي اللي هي equal to 7 times 10. كل النمبرز اللي موجودة عندي معمولة multiplying by 10، فأنا هعتبر إن ال 10 دي كلها في النمبرز مش موجودة. فيبقى 5 plus كام equals to 7. 5 plus 2. تعالى نتأكد من كلامنا، هي 5 times 10 equals to 50. 2 times 10 equals to 20. لو عملنا 50 plus 20 هنلاقي الانسر to equal to 70. يبقى الفكرة الأساسية لما باجي أحل السؤال ده لو أنا عندي missing number بنعتبر التنس كلها مش موجودة ونقول له 5 plus كام equal to 7. يبقى 5 plus 2. نتأكد من كلامنا إن أنا أعمل المالتيبليكيشن هنلاقي الانسر بتاعتنا صح. طب تعالى نجرب تاني. لو أنا بقول لك هنا 3 times 10 plus كام times 10
equals to 90. فاوتوماتيك هتقول لي ان ال 90 دي equals to 9 times 10. هنعتبر ان ال 10 دي مش موجودة ودي مش موجودة ودي مش موجودة. 3 plus كام equals to 9؟ 3 plus 6. طب تعالى نتأكد من كلامنا. هو 3 times 10 equal to 30 plus 6 times 10 equal to 60. لو عملتهم الاتنين plus هيديك equal to 90. آخر فكرة في درس النهاردة، لو جايب لي number multiplied by 20 أو 30 40 50 ازاي ان احنا نقدر نعمله multiplication. عشان نقدر نحل الفكرة دي تعالى نشوف مع بعض question number 1. question number 1 بيقول لي 40 times 2 equals كام؟ فكل اللي انا هعمله، اتفقنا لو في اي multiplication وفيها زيرو بنشيل الزيرو ده بنعتبره مش موجود ونطلعه بره. يتبقى عندي هنا 4 times 2. 4 times 2 equals to 8. ويبقى الانسر عندنا equals to 8. يبقى 40 times 2 equals to 8. نحل question number 2 بنفس الطريقة. انا عندي 8 times 60 equals كام؟ فانا عارف هنا ان 60 هنشيل الزيرو من هنا ونطلعه بره. يتبقى عندي ان 8 times 6 equals to 48. يبقى 8 times 60 equals to 480. question number 3 بيقول 20 times 3. فالفكرة الأساسية اللي عندي إن أنا بشيل الزيرو من هنا ونطلعه بره. يتبقى عندي 2 times 3 equal to 6. question number 4 بيقول لي 4 times 60. نفس النظام، بنشيل الزيرو ونطلعه بره. 4 times 6 equals to 24. وبكده نكون انتهينا من درس النهارده. يا رب تكونوا استفدتوا بيه، وانتظرونا في الدرس الجاي إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.